صوت شخير السوريلي هيج قلبي الأوصلي، الشغل والشاي والسميد مع الإيش والتشاليش والمسائل. وقلت يا بترون لي زود لي هالمعاش لي، فمال ومال طربا من طلبي المستعجل. أنا المسكين أعمل عند بترون أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والنوم قد طاب لي وفي وقت الشاي للي، فقمت إلى الماكينة وقلت ويلا للبترونلي. وفتية رأونني أخرب الماكينة، فقال البترون يق يق، وجاءني مهرولي وصاح في وجهي صوتا تملأ وجهي رويللي، والكل ينظر إلي من خلفي ومن حويللي. ولكن مشيت هاربا من خشية البترونني. وجاء يوم السبت لي وقلت له بارا هات إلي، قال لي بارا يوق أمنا قوي ملي. ولما أتى الأحد فرحنا بالتعطيلة، وخرج لنا أوسطا وهو يشرب الزمهير لي. وقال يا رين إيشوار هبسي تعالوا إلي، شتمته شتيمة يعجز عنها الألسن، شملت بها كل اسم بدفتره العائلي. أنا الشغيل السوريلي أسكن سكن شبابلي، واشتغلت شغلا معجرفا تعجز عنه الحمير لي. وقد نصبت قصيدة تحكي عن كل سوريلي، أقول في مطلعها صوت شخير السوريلي.